تعاون وياك بيه؟ والله كلمات صديقي الشاعر عباس الجبوري. والحان؟ الحانه ما نفسي. الحانك انت؟ لا، الحانه هو. الحانه هو. كلماته او الحانه، حلو. طيب خلينا ن mood الجلسة وخلينا نسمع منك شيء يا عمار. وزارة المفرحة حغني حزينة. يلا غني حزينة، ما اريد ابكي بس ثانية. عقارب مالي القاع عقارب مالي القاع بس تخطل تلدغك احتر الزين. وفك عينك يا جبني الوقت خداع. وفك عينك وفك عينك يا جفن الوقت خداع. يا هل داينك كم مرة بالدين، يا هل داينك كم مرة بالدين، احذر الذيب ياكل ابن الاوجاع. بويا اليموت بهالوقت ينسب يومين. كنت ابكي كنت ابكي كنت ابكي على واحد صار واثنين. كنت ابكي على واحد كنت ابكي على واحد صار واثنين. انا المذبوح ابويا يا ابويا، انا المذبوح من غير انا المذبوح من غير تجين. واحد كان بس معذب الروح، يا دمع الندم ما فارق العين. اشو هسه اثنينهم راحوا غفل ما ندل دربهم وين ما وين، وتبكي صورهم الزد الحياطي. يا بيبا يا بيابا خطية امي خطية ابتلت بينا. خطية امي خطية ابتلت بينا. تبكي الصخر تبكي الصخر من تنعى علينا تقول دللنا ولد لله يا الولد يا ابني. تبكي الصخر من تبكي عليه يساعدها علي. ايش قد شافت هموم وظهرها انكسر من جابتنا لليوم. يا ويلي يا ويلي يا ويلي، لازم ادفعك الثمن لازم، انت عيني ومفتر وظالم. لازم ادفعك الثمن لازم، انت عيني ومفتر وظالم. لا تنتظر من عندك المرجعه. بس تبقى انت طيب وسالم، لازم ادفعك الثمن لازم، بس تبقى انت طيب وسالم، لازم ادفعك ويل ويل ويل. لازم اخلي دمعتك تجري، لازم ادفعك الثمن لازم، يا المستغل بطيبته وصبري، لازم ادفعك الثمن لازم، لازم اخلي دمعتك تجري، يا المستغل بطيبته وصبري، لا تنتظر من عندك الرجعه، اللي راح من السنين شي رجعه، لا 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 لا، اللي راح من السنين شي رجعه، بس تبقى انت طيب وسالم، لازم ادفعك الثمن لازم، لازم ادفعك الثمن لازم، انت عاني سلام. لازم اذكرك انا بالماضي، بعت اللي لي واللي مو مالي، لازم ادفعك الثمن لازم، لازم اذكرك انا بالماضي، بعت اللي لي واللي مو مالي، لا تنتظر من عندك الرجعه، اللي راح من السنين شي رجعه، لا تنتظر من عندك الرجعه، اللي راح من السنين شي رجعه، بس تبقى انت طيب وسالم، لازم ادفعك الثمن. الله عليك، عاش الصوت. ما احكي لكم شلون عدنان وقصي يعني ما قعدوا راحه نهائيا، الناس ب mood الاغنيه هم بغير عالم. خلينا باجواء الجلسه.